إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسير جزء عما ليتدبروا آياته جميرنا نيرنامو حجي اقتراح زمتأن مالتيو تفسير جزء عما نبينو انت زخونا لنا يحيش زبل حساب سلازمت أنا خاء تقبلوا يتحسب تفسير جزء عما نبينو كنجمرينا مالتيو إذي مقدمة بزعبة تفسير جزء عما قدم مئتاونا مالتيو بزعبة تفسير انتاي مخانو نمفلات زأكل مالتي مست تفسير التحاحيزنا كنقلتنا أفتي أمونغو تفسيراتون تفعلي نتبندال علنا هنكيدنا جن بقدامنت مؤتوي ومقدمة بزعبة تفسير انتاي مخانو كمتو علماء زقمتوا مالتيو التعريف بعلم التفسير كما يلو خم جمرين انتاي معنو خم مخانو قدم تفسير جزء عامة بزق مقدمة زي كان جمرينا مالتيو. التعريف بعلم التفسير تفسير تعريف التفسير لغة انتهي مالتيو تفسير انتهي مالتيو تفسير كبها الكله يطلق التفسير ويراد به الإيضاح والتبيين، وهو مأخوذ من الفسر أي الإبانة والكشف. الفسر عفوا الفسر مالت الإبانة والكشف مالتيو. قال في القاموس الفسر الإبانة وكشف المغطى، يقال أسفر الصبح إذا أضاء. يعني تفسير كبها الكل لغة بقانقا عربيا انتاي مالتيو مقلاتن ويقلت مخانن الإيضاح والتبيين قلت أخلها تشرحو خلها مالتيو إتا قال دما خمنتي أو التوسيدة كاب الفسر زبهال أي الإبانة والكشف. يعني قد قلت أخلها كتوضحو خلها قلت أخون كله خم يبهال مالتيو. وفي القاموس يلو الفسر يعني الإبانة وكشف المغطى. نابن التشفين ونبرخت كفتو خلها قلت إخوني الرأي مالتيو. يقال أسفر الصبح إذا أضاء نقوه كوتسن كله تسألمات ملؤ ليتي تسألمات ليتي حديرو مالتيو وقحت أخون كله انت يخون نقوه يوتس مالتيو. نقوه كافت ليتي نقوه يوقح مالتي وقحي بهالنا أبنت سألمات زنبرة برهان يخون مالتي. سلازي إزي إيضاح بهال. ومنه قوله تعالى الله سبحانه وتعالى انتايلو ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. بسورة الفرقان آية 3 كلتن الله سبحانه وتعالى تايلو ولا يأتونك بمثل زخونا مثال زم تقول كاسي إلا جئناك الله سبحانه وتعالى دمانا عخا يعني زبلت بالحق كأو زبلت حقا وأحسن تفسيرا زبلت تفسير يمسأل الكايلون الرسول صلى الله عليه وسلم مالتيو زي اللغة مالتيو بقانق عربية ترجمه خمس مالتيو تفسير مالت تفسير تعريف التفسير اصطلاحا كأ انتاي مالتيو اصطلاح شرعا كنتا يترجمه تفسير ندحرنا بيان كلام الله نتي قالنا يربي قرآن زورده مالتيو نعو قلت مقبار مالتيو ترجمون معنون انتايو بيت قانق عربية اختقلت كلها أو إلو مالتيو علم يعرف به فهم كتاب الله وبيان معانيه واستخراج أحكامه وحكمه. انتاي بالمالتيو علم يعني فلتت بزعبة من تاي بزعبة كتاب الله بزعبة قرآن مالتيو تترجم معانيه قال بقال انتاي معنوه انتاي ترجمه واستخراج أحكامه كأوخ عنه حكم. يعني انتاي مالتيو أحكام كبهال كله صلاة كم يقولنا 5 سجد يقلت لنا حكم مالتيو رسول عليه السلام يقلت لنا جن إتحكمه والسجود زبلنا أبنت حكميه حسما يتبلعوا حكميه زينة يتقبروا حكميه يعني قبروا زبل كأنين أبنت صلاة الجمعة سجدوا تصوموا زي أحكام يبهال مالتيو أحكام بالأمر قبروا أي تقبروا زبل أحكام الشرع يبهال مالتيو إتي حقي إتي قانون أحكام وحكمه
حكمة دما اتنايتي أحكام دما حكمة نايتي قرآن نايتي قصص حكمة الله سبحانه وتعالى نمتايكم زورد لنا حكمة زقلت كل ما اتقالنا يا رب العالمين تفسيرناتو تفلت كل ما أتبقى اتناي قالنا يا رب زدلي خوانا عميقنا نفلت مالتيو ومن أسماء التفسير تفسير كأني تفعل ليش يمكن سمعوا لنا خلينا انتهي بها التأويل مأخوذ من الأول وهو الرجوع يعني قال شو كأنتي بها تأويل القرآن كبها لي تفسير القرآن تأويل كأنتي مالتيو كاب الأول يعني هو الرجوع الأول زي كونه الأول وهو الرجوع يعني نحد نجر تمليسكا كتب له خلا خماتي قال في القاموس آل إليه أولا ومالا رجع وآل عنه يعني انتهي مالتيو اتي آل إليه أولا ومالا مالت رجع وآل عنه ارتد يقال أول الكلام تأويلا وتأوله دبره وفسره فيقال أول الآية أي فسرها وبين معناها يعني أولوا خبها الكل قليسوا شرحوا فسروا مالتيو ومنه قول النبي صلى الله عليه وسلم في ابن عباس رضي الله عنه يدعو له ابن عباس انتايلو مالتيو رسول الله عليه وسلم دعاء غيرلو اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل أي التفسير فكان رضي الله عنه حبر الأمة وترجمان القرآن أخرجه البخاري ومسلم رسول الله عليه وسلم ابن عباس دعاء غيرلو مالتيو يعني اللهم فقهه في الدين ابتدين نهاتو فقيه قبرو هيو أفلطو مالتيو يعني تفاصيل دقائق نايتي علم نايتي شرعي كفلت كل سب فقيه بهال مالتيو إذا فقيه نديو بزعبا دنيا زفلت بزحت خوينو بزعبا فقه اللو مالتيو حلالا حراما زفلت فقيه بهال مالتيو اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل نايتي تفسير القرآن كأني نايتي شرح دما أفلط رب العالمين دعاء غيرلو فعلا ابن عباس كحبر الأمة يبهال مالتيو وترجمان القرآن ناي قرآن ترجمين يعني نعوزر كوين برا مالتيو حبر هذه الأمة ترجمان القرآن من يتتباهلو ابن عباس يبهال مالتيو زينات اللقبيو فلت زفلت قلبو مالتيو حجي قرآن كفسرن كله خمنتا ايو زمت نحلينا استمداد علم التفسير كابيو علم التفسير ناي بزعبا تفسير علمسي ويفلتات كابيو زمتصون دحليلنا تفعلين نطبيع له مالتك يستمد علم التفسير من الآية من الآتي كمنتا يمتيو القرآن حدا كاب قرآن بقرآن مالتيو زفسر ويدما خاب سنة الرسول عليه وسلم أقوالنا هاتو آثار الصحابة رضي الله عنهم كافتم ناي صحابة زبلوه ناتهم تختيلنا تفسير بؤخاز فسروه علم اللغة والنحو والصرف ربعي مالتيو بزعبا اللغة العربية علمنا هاتا قنقعة جرامر صرف نحو زخل بزعبو بتأشمو عربية تملكة مالتيو قتلوها أهم شيء علم البيان ون مستناي قنقعة عربية تتحزم مالتيو شاد شيء كعلم أصول الفقه حجي زقمت مالتيوم تم علماء أصول الدين زبهلالو أصول الفقه زبهلالو بؤخا تمركزهم زفسروا مالتهم شابعيك علم القراءات كأنا عسرت عينت عربية أقرار أصل زلو بعسرت عينت زورد قرآن مالتيو بتفالالو قبائل سلزنبرو متقرشتو أجن تي مصحف حفص زلو مالتيو عثمان بن عفان بتناي قريش زنبره أصدقوه لكن تي قراءات بزح ألا يستيل يعني زمها رسب يعني قراءة ورش قراءة تفعل قراءة لو سقاب عسرت عينة أقرار أمالتهم مسني حفص سلازي كاوخا استمداد غيرهم مالتهم كاون تتقيمهم شامناي كأني أسباب النزول نمنتا إذ ورد القرآن تفعل لي آيات كابون تتقيمهم مالتهم تاشعي الناسخ والمنسوخ زبهالكا الناسخ والمنسوخ زبهالتاي مالتيو نأبنت حنت آية حكم وريدان يرى مجمر يامو دحر الله سبحانه وتعالى نعاء كم تترف غيرو كالق ككندا عوض مالتيو آية حداش تمص أبوتا أتخون مالتيو أو تحكم ناي مجمريا تآية لا أي طرفتن أب قرآن كتلو تخليا لكن ككندا أمت أنا اتنهاتا تكبارنت ستوب غيرا اتحدش كم زحدش حقنا أبنت حجي كلتا شحن 16 حق زنبره قديفهم نبل اب ترافيك اب قلبت مثالي اب كلتا شحن 17 حدش حق يمصو
تناي قدم حق زنبره الله ايو تقميطيو لكن غير ساري يخون مالتيو اي تتقملوني خا وديقو معلتو حليفو يقمط مالتيو حجي بذا حدش زمص حقي يقبر مالتيو ازي الناس خول منسوخ زبحال بقلل زبله منقد مالتيو سلازي قصيلنا انتي نخيد مالتيو كابزي استمداد غيرهم علماء فسيرهم مالتيهم حجي نشأة علم التفسير زبحال كاني كميلي علم التفسير تجميره يعني قرآن مفسر خميلي تجميره نحريلنا مرة علم التفسير بمراحل 5 حمشته ستيب حليفه مالتي بحمشته ملكع حليفه مالتي تفسير قرآن سب قالي يسب بزح نجر يعني بزعبة قرآن يزارب نديو زي كون نجرات أب تفسير كأن طبعا إتهم علماء سلز فسروه بخمي عينة ملكيعون فسيروا ما أين يتكلنا تفسيرون كنفلت أقداس يخوننا مالتي أولا يلو تفسير القرآن بالقرآن مجمريا قرآن بقرآن تفسره ارتبط علم التفسير بالضرورة بالقرآن الكريم فنشأ مع نزوله فكان منه ما هو مفصل واضح ومنه ما هو مجمل يحتاج إلى بيان فتفسرها كلمات بعضها يعني مجمريا قرآن كوردن كله قالوا قلت زخونيو مفسر أيد ليوني مالتي أي واحد عربي زخيل كردو زخيل أفتوان تنيرو مالتيو حجون بمتأنو عربي زخيل كردو يخيل مالتيو قالوا جن نايقدن انتاي ما أبهلو إيو أفتو قرآن مقلت أسلز دلي بعلو قرآن بقرآن زقلت ألنا نقرات ألو مالتي مثالي كقوله تعالى بسورة القارعة مالتيو كب حادث قبر بعد تزلو القارعة إلونا ما القارعة وما أدراك ما القارعة ثم قال يعني القارعة لرب العالمين حجي القارعة قال أيك ما القارعة انتهي القارعة وما أدراك ما القارعة انتهي مخانو القارعة تفلت ديها دحرت أطوي لرب العالمين من مسبك فلت أي خلين ثم قال قتلوا انتهي لنا رب العالمين يوم يكون الناس كالفراش المبثوث يعني إذا قارعة زي معلت انتهي مالتيو إذا معلت زي دك إسابات يعني كالفراش المبثوث دخونون له مالتيو حجي بعلو القرآن سي فسيروا لنا مالتيو القارعة انت إلونا حتيتنا ما القارعة إلو خال أي القارعة ما القارعة تسمع خلخها حجي ندقنا خال أي ما القارعة يزرقا قص مالتيو وما أدراك ما القارعة قلت لنا يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية حتى افتي وما أدراك ما هي كمان يعني الله سبحانه وتعالى قال يتقولنا انت لنا نار حامية حجي أبزقن تن كاب حدث قبر بعد قليت أنزله يعني شرح لنا مالتي قرآن بعلو وقوله تعالى خلقك إن الإنسان خلق هلوعا حجي إن الإنسان خلق هلوعا لنا صوتنا انتهي هلوعا بالمالتي إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا بسورة المعارج 10 حدا نزلوا مالتي سلزي فسر لفظة هلوعا بما بعدها هلوعا مالتي مخانو على طول تردئنا مالتي إن الإنسان خلق هلوعا دحريو على طول قليل قلنا إذا مسه الشر جزوعا شقر قبرك ركب كله بتعمي السنبد يعني يدانا بر مالتي وإذا مسه الخير منوعا خير ركب كله أي ذكرا أصلا وبخيل يخون يعني سبحان الله منوعا أفتي خير خون كله وأفتي خير ركب كله كمتي زقبو أيكون زقبر مالتي ولذلك إذا قليت قلنا هلوعا مالت إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا وبيان القرآن الكريم بعده بعضا هو أول طرق التفسير وله أمثلة كثيرة في كتاب الله سبحانه وتعالى طبعا القرآن بزح مثاليات له إذي تمجمر درجة ناي تفسير ستيبز نبرة مالتي قال أي كأني تفسير النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي صلى الله عليه وسلم يفسر ما نزل مجملا من كتاب الله ويقيد مطلقه ويخصص عمومه طبعا أفتنا مجمريا ون تفسير القرآن كبر كلنا قليسنا انتهينا مالتيو يعني مجمل زخونه قليو مفصل يورد يعني واضح قلت زخونه ومنه ما هو مجمل
يعني مجمل زبهل يحتاج إلى تفسير يعني خجلت ألكا زدلي كان جري مجمل اندحر كوينه مالتي سلازي القرآن كم زبلنا القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث قلت قلنا إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا قلت قلنا مالتي أبزخ الرسول صلى الله عليه وسلم قلت قلنا خلو يفسر لنا نيرو مالتيو انتهي قبر نيرو نتي ما نزل مجملا من كتاب الله ويقيد مطلقه حجي اتي حافشو زخونه يقلصلنا اتي مطلق دما حافشاو زخونه يقيدلنا ابنتي يقلصلنا مالتيو ويخصص عمومه عموم دما حافشاو اندحر كوين دما سبيشالي يغبرو مالتيو كما في قوله تعالى مثالي واقيموا الصلاه واتوا الزكاه بسوره النساء ايه 7 فهذه ايه مجمله حجي واقيموا الصلاه واتوا الزكاه حافشاوي امالتيو فسرها النبي صلى الله عليه وسلم وبين الصلوات الخمس وهيئة الصلاة وعدد الركعات حتى قال صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي أخرجه البخاري حجي وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة كم يقرنا خنفلت نيرنا رسول الله عليه وسلم تزي قلت لنا تزي رئينا خنفلت نخل طبعا كفلت أي نخل وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة حتى الزكاة نفس الشيء مالتي زي آية مجملة يعني مجمل يعني حفشاوي التقاليلون زقلص مالتيو رسول الله عليه وسلم جن نزي صلاة زي كمي كم سجد حمشت صلاة كم مخانو السجاجدو وخندي ركعة مخانو صبح خلته ظهري 4 إلى آخره كم مخانو قليص لنا مالتيو انتي كم نقرأ انتي كم نبل زخلو ودحلنا وقليصها انتي لنا مليس انتي لنا صلوا زي تأزازيو كما رأيتموني أصلي كم تأنا السجد زنبركو زلخو سجدوا مالتك صلوا كما رأيتموني أصلي وطبعا صحاباهم أسجدهم عناونا بصحملنا رواية عن سلزخونه لك نحنا نسجدون كم تير صلى الله عليه وسلم السجد زنبر مالتي أخرجه البخاري وفسر النبي صلى الله عليه وسلم الزيادة في قوله تعالى الذين أحسنوا الحسنى وزيادة جاء الذين أحسنوا الحسنى وزيادة تا زيادة انتايا رسول الله عليه وسلم بسورة يونس آية 26 قصيلوا لنا انتا تا زيادة نتوم إحسان زقبروا حسنا زقبروا صبقوا زيادة نقر اللوم انتهت زيادة بأنه النظر إلى وجه الله الكريم كما أخرجه مسلم لك أخمتي صحيح مسلم زقالت سألنا أتوم جنازة أتوسي زيادة نقر رب العالمين كبؤمي انتهت زيادة أنهم ني الله سبحانه وتعالى كريئوا يوم يعني بعينهم بعين المجردة بعينهم سين رب العالمين سي كريئوا يوم كريئوا يوم مالتهم أب الدنيا خوينا خنريئين خلنا رب العالمين ولذلك أب جنازة أتوا سبات جن نسأل الله أن نكون منهم آمين إجاءتهم نرب خريئوا يوم رسول الله عليه وسلم بخمزية زيادة مالت للذين أحسنوا الحسنى زيادة جنة أتوا يوم كمان توسخ خانئي نرب العالمين بالعين المجردة خرئوا مالتهم ثالثا تفسير الصحابة رضوان الله عليهم صحابة فسروا من أعظم التفاسير تفسير الصحابة رضوان الله عليهم وكان منهجهم البدء أولا بتفسير القرآن بالقرآن ثم بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم بالنظر في غير ذلك كبيان أسباب النزول ونحوه وكانوا يفسرونه باجتهاد منهم أو بما يدل على اللفظ في كلام العرب وبيانه صحابة خمي جيرهم يفسروا نيرهم مجمريا سئلوا ما يكونوا كاب عليهم يفسرون تايدا مجمريا قرآننا القرآن يفسروا يخدوا يملسوا عندنا بتي الرسول صلى الله عليه وسلم يفسروا يملسوا مالتهم قال أيضا ما أسباب النزول القرآن من تايكم زورد أفتوا أنت نهاتهم سلزخونوا مخنيات يريوا مالتهم دحرا اجتهاد يقبروا مالتهم بعلاتهم اجتهاد جيرهم تعيرهم مالتهم نفتي اللغة عربية زملس ريهم تترجموا انتي معنا مخانو يقولوا مالتهم نأبنة مثالي كما في قوله تعالى سبحانه وتعالى أو لامستم النساء زي أو لامستم النساء فقد نقل ابن كثير في تفسيره عن ابن عباس قال الجماع ابن عباس انتي مالتيو لامستم مالت تنكيفكم من مالتهم حجيت تنكيفكم من ترايك بهال كله سئل كم تنكاف ديو كم يعني تتناخفايو ابن عباس قليت هو مالتيو إلو الجماع وإذا لامستم النساء أخبر كله الجماع مالتيو يعني 70 سبيتن جماع غيرهم كرخبو كله سغاو رخبي كخون كله يو ازي لامستم النساء بقرآن زقلت لنا السو مالتيو إذا لامستم النساء حكم نهاتو مالتيو ابن عباس ابن كثير ابت تفسير نهاتو قرآن كقلت أخلو ناب ابن عباس مليسو مالتيو قال الجماع
وعن ابن عباس رضي الله عنه في قوله تعالى يعلم السر وأخفى. أب آية تا مجمرة لامستم النساء عفوا لامستم النساء تبل أب سورة النساء آية 4 إذا يعلم السر وأخفى أب سورة طه آية شوعته انتي مالتيو يعلم السر وأخفى. السر مالت أبزي ما عملته أنت، وأخفى دما ما قذف الله في قلبك مما لم تعمله. يعني يعلم السر ربي سر مشتر مخانو انتا يفلتيو، وأخفى انتا يتأخفى جنا وأخفى جن ما قذف الله في قلبك مما لم تعلمه. رب العالمين قبل بخازقته زي فلت كايو نجر مالتي. إذا تفسير إتي أخفى مالت ابن عباس يعلم السر وأخفى بخمزي قليس وشريحوا مالتي. قال ابن مسعود رضي الله عنه في قوله حتى إذا فزع عن قلوبهم بسورة 7 آية 23 حتى فزع عن قلوبهم تاي مالتي إذا حدث أمر عند ذي العرش سمع من دونه من الملائكة صوتا كجر السلسلة على الصفا فيغشى عليهم، فإذا ذهب الفزع عن قلوبهم تنادوا ماذا قال ربكم بسورة 7 آية 23 قال فيقول من شاء قال الحق هو العلي الكبير. فيقول من شاء قال الحق وهو العلي الكبير. سلازي زي ترجم حتى إذا فزع عن قلوبهم كأنتهي مالتيو إذا حدث أمر عند ذي العرش أب سمايسي زخونا نجر كركب كله مالتيو سمع من دونه الملائكة ملائكة دمت سمعوا دمتات مالتيو كم زي سنسلات دمتي على السفخ سمعوا خلوه فيغشى عليهم تو ملائكة يعني فانتي خون لبهم يتأفئم مالتيو تسنبادن انت لبهم مستسؤوا مالتيهم تنادوا ماذا قال ربكم انتايلو ربي إلهم ننحلحدهم يتأيقوا مالتيهم فيقول من يشاء التايب الماتيو قال الحق هو العلي الكبير. ربي زبرو حقي وهو العلي الكبير إلهم يملسوا مالتيهم. إذي تفسير ناي سحابة مالتيو. رابعي تفسير التابعين. تفسير التابعين ثم تلقى التابعون هذا العلم عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ففسروه على نحو تفسير الصحابة كما في قوله تعالى. تابعين كأدحر الصحابة زموت سبات مالتهم تخدتلت زنبور دحريهم نساتهم كألك خمتي صحابة زفسروا وزنبور عينت تخدتلهم يخدون يرم مالتهم. نابنت أب قوله تعالى والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما آلتناهم من عملهم من شيء. بسورة الطور آية 21 قال سعيد بن جبير رحمه الله أي ألحق الله تعالى الذرية بآبائهم في الدرجات مع استحقاقهم دون درجات للآباء في الجنة تكريما للآباء وفضلا منه سبحانه. فقد استفاد من ابن عباس رضي الله عنه في قوله إن الله لا يرفع ذرية المؤمن في درجته وإن كان دونه في العمل لتقر به عينه. إذا آية زي طبعا ترجمة زم تابعين سعيد بن جبير انتهي له ترجموا مالتيو كترجمة خلوا ويكجلت أخف السرا خلوا إلو أي ألحق الله تعالى نأبنت اتم أبوتات أب درجة جنة يخونمو اتم ناتم ذرية ناتم زرق أني أب تحت درجة يخونوا مالتيهم مخنياتو اتسروحهم سي حدث لزي يكون مالتيو أب جنة اتيوم أبلع له اتيوم كأب تحتيوم له أب حد درجة يكونوا مالتيهم. ولذلك الله سبحانه وتعالى نزم ولد زيهم أخبروا فضلا منه سبحانه وتعالى يعني نزم كبرت نزم ولدي انتي جيروا مالتي اتوم نايتهم ولدي زرقي نفتي درجة العلي رب العالمين يبصحهم مالتي مع ان نسرحهم اي يبصحهم مني تناتهم سرح درجة نخلعلو اي قبؤهم مني لكن كرامة فضلا كبرت نتوم ولدي له رب العالمين نابقهم يرفعهم من منتي سعيد بن جبير كأخبئ متعوز تفسير زي تتقيمو كابنا ابن عباس تفسير أبزا آيازي الله سبحانه وتعالى انتايلو إن الله لا يرفع ذرية المؤمن في درجته وإن كانوا دونه في العمل لتقر به عينه. لأن ابن عباس كم إلو سلز فسروا كأو تتقيمو مالتيو والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. لمنتاي نتوم ولدي يعني استقرار كرخبو كحجسو زرقهم تقوم كخونو
يعني درجة نهاتهم كل عالم كله الله سبحانه وتعالى خا نعاتهم كحجوسيلو نساتهم يحجوسوا مالتهم ازيتنا ربعي افاسسرا نايتهم تابعين كوينو حمشاي كخامسا تفسير العلماء علماء يفسروها ودرج العلماء على النهج السابق يفسرون كتاب الله تعالى من خلال القرآن والسنة وأقوال الصحابة والتابعين فإن لم يجدوا شيئا من ذلك فسروه بالنظر في اللغة ومعانيها علماء أدحر إزمت مالتهم بناي صحابات تختيلهم بناي تابعين تختيلهم أفتن اندحر سئنهم كأب علاتهم اجتهاد غيرهم كان منتي ملسون أفت اللغة العربية ومعناها ناو تمليسهم نساتهم كأحدش تفاسير يفسرون نيرهم لأن القرآن كل جزاء بكل زمن تفسير مالتي ويفسر كل جزاء زي والدائي مالتي لأن القرآن كل جزاء وهباي سلزخونه وأكثر ما وصلنا من كتب التفسير على هذا النحو فدونوا تفاسيرهم في كتب خاصة به جمعوا فيها ما روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين وما اجتهدوا فيه بأنفسهم ولقد اشتهر في تفسير كتاب الله عدد كبير من العلماء منهم حجي زم علماء زيهم طبعا فلوطات زخونوا بزعب علم التفسير زفسروا أما تصحفتهم غيرهم بتناي قدم حجي زنبره أقميتهم اتناتاتهم حديث زفسروا قليص أملنا نسوم كأتهم فلوطات زبهالو مالتهم كنذكروا منا محمد بن جرير الطبري الحسن بن مسعود البيغوي محمد بن أحمد القرطبي ابن أبي حاتم إسماعيل بن عمر بن كثير جلال الدين ابن أبي بكر السيوطي محمد بن علي الشوكاني زي سبات زي علماء فلوطات تفسير القرآن زفسروا لنا مالتيو نساتهم كأ اتي مصحف زفسروا كأ شمون انتي تحسدون كم مخانون كنذكروا إنا مالتيو نعبنت جامع البيان في تأويل القرآن زبل مجمرة تفسير لمؤلفه شيخ المفسرين يبهل مالتيو كم زحجي شيخ الإسلام ابن تيمية زبهل أفتع علمنا هاتو مالتيو إذا خاء الشيخ المفسرين الطبري خوينو أبي جعفر محمد بن جرير الطبري توفي زموتلو عام مهرت كأس 310 هجري خوينو وهذا التفسير من أعظم التفاسير بالمأثور وأجلها وأرفعها قدرا ذكر فيما روي في التفسير عن النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين وأتباعهم قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وأما التفاسير التي في أيدي الناس فأصحها تفسير ابن جرير الطبري فإنه يذكر مقالات السلف بالأسانيد الثابتة وليس فيه بدعة ولا ينقل عن المتهمين سلازي إذا تفسير زي تزبلت تفسير مالتيو شيخ الإسلام ابن تيمية مسكير له مالتيو الطبري تفسير نهاتو كافتينا النبي صلى الله عليه وسلم يمص كاب صحابة كاب تابعين وأتباعهم دحر تابعين زلو دحر أمون كاون تختيلو إذا قمت أو زي مصحف زي مالتيو ابن تيمية خانتايلو تزبلت تفاسير أو زي كل مصحف تسبحي زو زلو تزبلت وتخكلنيا زخونه تفسير ابن جريريو الطبري فإنه يذكر له انتايلو مالتيو يذكري مقالات السلف ناي كلهم قالات زبلوه تزاربوه بزعبا تفسير القرآن ناي سلف يمتقلنا بالأسانيد الثابتة يعني السند مالتاي مالتيو كما يجيروا من انتاي كم زبالة كم من كم زبالة عنيلونا كل أسانيد يقلتقلنا مالتيو وليس فيه بدعة ما يبلونا بتنهاتنا تفسير ولا ينقل عن المتهمين متهمين زخونو تخكلنيات زي يكونوا علماء أي ذكرهم جن حانتي ما أخذ اللونات مالتيو لكن يؤخذ على هذا التفسير الجليل حانتي قرت بالنجر بزعبة تفسير الطبري جن الله مالتي سانتاء اتيانه بأخبار إسرائيلية كثيرة عن كعب الأحبار ووهب ابن منبه وابن جريج والسدي وغيرهم يعني نزم أخبار إسرائيليات كابزناي بني إسرائيل قصص زمصوا مالتهم عن كعب الأحبار كابتم أحبار زنبرونا هاتاتهم رجال الدين مالتهم ووهب بن منبه وابن جريج زي ذكرهم زلو أسماتات والسدي وغيرهم قالوا أتونا لو زي أتم نهاتهم واحد نجارات أبزحوا بزعبهم قصص نهاتهم أمتي هو مالتي وإذا خاني حدا كافتني ناي ابن جرير ويدما الطبري تفسير جامع البيان في تأويل القرآن شو مالتي مصحف جامع البيان في تأويل القرآن نايمين يندحريلنا ناي طبري مالتي ابن جرير الطبري أبي جعفر محمد بن جرير الطبري
ب310 كفل زمن هجري زموته عالم مالتيو مجمريا تخكل زخونه لكن نهاتو ناي إسرائيليات ناي زوم قصص يهوداويان أبزي حلو قالوا مالتيو زي تحنتي قرتب النهاتو مالتها قتيلو خال أي زمت مالتيو تفسير دحر جامع البيان في تأويل القرآن الطبري زمت مني ابن كثير تفسير القرآن العظيم زبهل إذا خافوا لطيو لمؤلفه من يبهل عماد الدين أبي الفداء إسماعيل ابن عمر ابن كثير ابن كثير يزبهل كل سب تفسير ابن كثير تتباهلو تفسير القرآن العظيم مخاني فلت تفسير الطبري ندحر تباهلو جامع البيان في تأويل القرآن مخاني فلت سمالتيو إزي مع سمويتو عامة مهرت 774 هجري كفل زمن مويتو مالتيو هذا التفسير من أشهر ما دون في التفسير بالمأثور ويأتي في المرتبة الثانية في كتاب من كتاب ابن جرير الطبري وقد اهتم في مؤلفه بالرواية عن مفسري السلف إذا كان أي درجة مالتي زمت حافظي دحري ابن جرير تفسير القرآن البيان جامع البيان في تأويل القرآن نهاتو تفسير القرآن العظيم مبلكال أي مالتيو بتي أفاسا سراخ أني بالرواية عن مفسري السلف جرو لك قتلوا مالتيو ويميز هذا التفسير تنبيه مؤلفه على المأثور من منكرات الإسرائيليات ونقده عن أسانيدها ومتونها وتحذيرها منها إجمالا وتعيينا حجي ناي ابن كثير فليزة بلودما صبق زغبرو እንደገና زياده زوسخلو انتي مالتيو كابنا ابن جرير انديو تختلو فسيرو لك خمتناي كاب صحا كاب قرآن بقرآن بناي سنة الرسول بناي صحابة بناي تابعين انديو قصيلو لكن تزبلت ادما انتي غيرو اتنا ابن جرير زتغاغو ويدما مؤخذ زلونهاتو استخخيلو انتي غيرو مالتيو ناي ابن جرير زمصኦ ናይ منكر اسرائيليات تخكل زي كونه نسخ اقميدو مالتي ونقد اسانيدها كما يلو خمس مصتي سندنهاتو وموتونها اتي متن دما التكست نبعلون اما صاصؤون متن زبال تنبعلو التكست يون ابنت رسول الله عليه وسلم قال رسول الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليقل خيرا او ليصمت اذا مثلا متن ينبل حجي من روايه غيرو من يحكي لنا اكل أبو هريرة ديو منيو قال ديو زي بحال كأ اتيس أسانيد نهاتو قلات يؤمن كمخانو سندي بحال مالتيو سلازي زي ابن كثير استخخيلو مالتيو نتناي ابن جرير زنبرة توسخي استخخيلو قليت مالتيو قتيلو زمت مالتيو دحري ابن كثير زقلت تفسير القرآن العظيم مالتيو معالم التنزيل زبهال كأ معالم التنزيل كأ من ألفوه من صحفوه الحسين ابن مسعود ابن محمد المعروف بالفراء البيغوي إذا خا مع زمويتو حمشت 216 هجري مويتو مالتيو سئل شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله عن أقرب التفاسير للكتاب والسنة أين يتزقربه ناب قرآن ناب سنة تفسير زقربه له تحاتيتو ابن تيمية انتاي له مالتيو حدا الزمخشري قال أي أم القرطبي يلو مالتيو كاب زمخشري أم القرطبي أم البيقوي أين أيو كاب زن سلست سي ان سي قرآن كتاب سنة زقربس أين أيلو حاتيتو الزمخشري أم القرطبي أم البيقوي فقال في فتاواه أبت فتاونا ابن تيمية صحفون تايلو وأما التفاسير الثلاثة المسؤولة عنها فأسلمها من البدعة والأحاديث الضعيفة البيقوي أسلمها يعني فأسلمها من البدعة والأحاديث الضعيفة البيقوي لكنه مختصر من تفسير الثعلبي وحذف منه الأحاديث الموضوعة والبدع التي فيه وحذف أشياء غير ذلك فهذا التفسير يعد اختصارا لتفسير الثعلبي غير أن مؤلفه جنبه الأحاديث الموضوعة والإسرائيليات حجي ابن تيمية مستحاتته خبزا سلسة مصحف الزمخشري القرطبي البيقوي أين إذا حشي القرطبي طبعا تناي مجمريا زبلنا يوم مالتيو القرطبي عفوا مجمريا زبلنا يوم الطبري مالتيو زحتته وقن بزعبة الزمخشري القرطبي البيقوي نسون تايلو مليسو مالتي فقال في فتاواه أبتناي فتاوى صحفه أما التفاسير الثلاثة المسؤول عنها إذا تحتته بزعباناي
إذا حتتكم من حتى بزعبا زن سلسة مصحفتي مالتنا تفسير له فأسلمها تازبلت أتيلو يعني انتايلو من البدعة والأحاديث الضعيفة بدعة زي بلو ضعيف زخون حديث ويدما دكا ما زخون حديث زي بلو أينا إلو البيقوي لكنه مختصر من تفسير الثعلبي ناي بيقوي تفسير جن ناي الثعلبي زفسره قد محجي كابو احسيرو يعني تصميقو زوصويو وحذف منه كابو دما الجيسون تايو الأحاديث الموضوعة حسد زخونه وموضوع زخونه حديث الجسوه والبدع التي فيه بدعة بزعبة بدعة ذات تصحف مصحف أون الجسوه مالتي وحذف أشياء في غير ذلك قالون الجسو مالتي سلازي فهذا التفسير له بعد اختصار التفسير الثعلبي دحرنا ثعلبي مصحف زحصرو مالتي غير أن مؤلفه جنبه تزبلت صحفين تاجروا مالتي كابتي أحاديث موضوع زخونه والإسرائيليات كابتي إسرائيلياتون كابون الجسو مالتيو قتيلو زمصنا مالتيو الجامع لأحكام القرآن لمؤلفه محمد بن أحمد ابن أبي بكر فرح القرطبي ابن فرح القرطبي مالتيو توفي سنة 671 607 حدا هجر مويتو مالتيو ويمتاز القرطبي زيو كافت تحته له ابن تيمية مالتي في تفسيره بعدم تعصبه لمذهب فقهي معين خاصة ما يتعلق بالمذهب المالكي فتجده في بعض المسائل يسوق رأي الإمام مالك ثم يرجح غيره مما دل عليه الدليل ومنهجه رحمه الله أن يسوق مقطعا قرآنيا ثم يقوم بتفسير المقطع في صورة جملة من المسائل قد تكون كثيرة جدا ثم يذكر في كل مسألة ما فيها من أحكام مستدلا بالآية نفسها ولسعة علمه يذكر الخلاف الفقهي أو سببا من أسباب النزول أو ما ذكر من تفاسير غير الآية ونحوه. طبعا يقرط بخاء الجامع لأحكام القرآن زي بالمصحف مالتيو بالتعمي تقدسو زغلص مالتيو تفلي زبلوناي القرط بخاء انتايو مالكي إنيرو جنسو نتناي مذهب مالكي يعني تعصب ينبرون يعني ناي مالكي ترأيلو أيكونن زتهلا لخنيرو مالت تايدا يقبر نيرو كله ناي كالق مذهبون يقمطو حجي اند حرك نايتهم كالق مذاهب ناي كالق من قد أكتاتلا مالتيوم أمنت مالكي شافعي حنفي زبهالو مذاهب يبهالو مالتيوم زيوم ويسكولار مالتيوم تمرتي تفعل لي تمرتي سلازخونه حجي ناي مالكي تمرتي ناي حنفي ناي شافعي ناي حنبلي مالتيو زياتهم سلازنبرو نسو كم زم كالوت نابنت إلا ناي مالكي تزيكون أيبل النيرو يوم كله يقمطو تي أرجح زخونه تي زبلت أيلو بتي دليل زبرتعه يقمط أولا ناي كالوت تخوينو ناي قد ناي مالكي سأيبل نيو انتاي كأيقبر نيرو منهجناتو انتاي نيرو أسرى روح ويد ما تصحفو أن أبنت حانتا آية يمتس مالتيو يفسرا بمجمل غيرو يقلصا مليسو خاطناتا مسائل بزعبا ز آيازيا كله زرزيرو يمصو مالتيو ولا بزح تخونه يقلصو اتي احكامناتو كافت دليل ايامص يقلصو እንደገና ድማ እቲ አፈላላይ ዘሎ አፍተን فقها ንኣብነት ማሊክ እንታይሉ بزعبا ዛ ጉዳይ ዚኣ ሻፊዒ እንታይሉ ኢሉ يمصو يقربو مالتيو او سببا من اسباب النزول بزعبا اذا ايا ዚኣ خنمنታይ اوريدا امنيا وريدا امنታይ كونتات امنታይ ساعات انتاي يترتب عليها خا يقلصو مالتيو ازي ناي الجامع الاحكام القرآن ناي قرطبي زغلصلنا مالتيو مترشتا خاني قدمت مترشتا دا الدرر المنثور في تفسير المأثور زبل مصحف له سخاني لمؤلفه جلال الدين ابن ابي بكر ابن محمد السيوطي زبهال ازون كافتم علماء التفسير مالتيو مع اسميتو 911 هجري القالب على السيوطي في منهجه في هذا التفسير سرد الروايات من السلف دون تعقيب عليها بدون تصحيح أو تعديل أو تنبيه على ضعف الرواية إلا نادرا وأكثر ما يستند إليه مرويات الإمام البخاري ومسلم وأحمد والنسائي والترمذي وأبو داود والدارمي وغيرهم ناي السيوطي خانئي الدرر المنثور في تفسير المأثور زبل المتحف
تزبزح ناتو منهج السراروح وخمينيرو كل تي رواية سؤال يقلص الكا مالتيو وتم سلف زبلوه بزي كومنت خيط أحافة مالتيو